مع وصول رئيس مجلس الوزراء سعد الحريري إلى مقر انعقاد أعمال مؤتمر سادر، افتتح وزير الخارجية الفرنسي جان إيف لو دريان أعمال المؤتمر الذي يشارك فيه الرئيس الحريري على رأس وفد وزاري كبير، إضافة إلى شخصيات اقتصادية وعدد من المستشارين بحضور ممثلين عن 51 دولة والبنك وصندوق النقد الدوليين ومنظمات وهيئات مالية عربية وعالمية وممثلون عن القطاع الخاص. لودريان تحدث عن لبنان كمثال للتنوع والانفتاح والتسامح في منطقة تشهد الكثير من أعمال العنف، لكن أضاف لودريان أن لبنان ليس جزيرة وهو يتلقى العديد من الضربات بسبب الأزمة السورية خصوصا. وزير الخارجية الفرنسي الذي عرض لنتائج مؤتمر مجموعة الدعم الدولية وروما 2 ومؤتمري لندن 2016 وبروكسل 2017 لفت إلى أن لبنان اليوم بحاجة إلى إجراء إصلاحات بنيوية وقطاعية على اقتصاده وإلى استثمارات مهمة. Dans les relations internationales, il n'y a pas d'amitié, il n'y a que des preuves d'amitié. في العلاقات الدولية ليست هناك صداقات بل براهين على هذه الصداقات. لهذا نحن في إطار ما ذكرته قد تحركنا بشكل جماعي لدعم لبنان ومؤسساته في مجالات أساسية: الأمن والاقتصاد والجانب الإنساني. فلبنان بحاجة إلى استثمارات مهمة لإعادة بناء بناه التحتية والتي لم تعد بإمكانها أن توفر لجميع سكانه الأعمال والخدمات العامة الضرورية بظروف جيدة. كما أن لبنان بحاجة ماسة لإجراء إصلاحات بنيوية وقطاعية على اقتصاده وإلى استقرار من الناحية الاقتصادية. وفي حين أشاد لودريان بالدينامية التي أوجدها المؤتمر لجهة إقرار موازنة في لبنان وعدد من الإصلاحات، تحدث الرئيس سعد الحريري عن تحديات هائلة يواجهها لبنان سياسية واقتصادية وأمنية تتفاقم نتيجة الحرب السورية وأزمة النازحين. Durant les 3 années précédant la crise syrienne, notre économie connaissait une croissance annuelle de 8% en moyenne. Avec la guerre en Syrie et l'arrivée massive des déplacés syriens au Liban, cette croissance s'est effondrée à une moyenne annuelle d'à peine 1%. Selon la Banque mondiale, la perte en PIB subie par le Liban du fait de la crise syrienne était de 18 milliards de dollars jusqu'en 2015. La pauvreté et le chômage ont nettement augmenté et les exportations ont diminué d'1/3. L'écart entre la demande et l'offre d'infrastructures a été intensifié par la présence des déplacés syriens, alors que les infrastructures publiques existantes se sont détériorées. La part de notre endettement supplémentaire due à la présence de plus d'1 million de déplacés syriens sur notre territoire est de 6 milliards de dollars jusqu'en 2016. Pour exemple, le PNUD a calculé que seule la fourniture des déplacés en électricité nous a coûté 1 milliard de dollars jusqu'en 2016. الحريري أقر بأن التدابير التي اتخذتها الحكومة ضرورية لكن غير كافية، مقدما الرؤية الشاملة لها من أجل الاستقرار والنمو وخلق فرص العمل. Premièrement, accroître les investissements en infrastructures par la mise en œuvre d'un plan ambitieux d'investissement en capital. Deuxièmement, garantir que ce programme d'investissement soit exécuté dans un cadre macro-fiscal et de la dette durable. Troisièmement, la mise en œuvre des réformes structurelles dont le Liban a besoin pour arriver au plein potentiel d'une croissance soutenue menée par le secteur privé, avec une meilleure équité sociale. Quatrièmement, le développement d'une stratégie de diversification des secteurs productifs et la réalisation du potentiel d'exportation du Liban.
بعد ذلك تحولت الجلسة إلى مغلقة تحدث خلالها عدد من ممثلي الدول والهيئات إلى جانب عرض الجانب اللبناني لتفاصيل برنامج خطة النهوض الاقتصادي وتفاصيلها. الجلسة الثانية لمؤتمر سادر ترأسها وزير الاقتصاد والمال الفرنسي برونو لومير تحت عنوان التطور والنمو والعمالة. أشاد خلالها بخطة السلطات اللبنانية البسيطة لكن الطموحة والمبتكرة كما قال. لومير تحدث عن أهمية الإصلاحات الهيكلية للنمو الاقتصادي وتصحيح المالية العامة وتعزيز قدرة البلاد على استقطاب عدد أكبر من المستثمرين والشركات الخاصة. مؤتمرنا اليوم هو نقطة انطلاق لتنفيذ استراتيجية تختلف عن الاستراتيجية السابقة. لم نعد في منطق المنح بل تحول جذريا لكي ينطلق لبنان على أسس متينة. وللمرة الأولى سوف يتم إدخال آلية لمتابعة التزاماتنا لكي نضمن مساهمة الأطراف في المدى الطويل. الرئيس الحريري من جهته قال أن لبنان يستقبل اللاجئين إيمانا منه بالإنسانية، ونحن كنا في فترة ما لاجئين كما قال، لكن هذا لا يعني أنه يمكننا أن نقوم بذلك إلى ما لا نهاية خدمة للمجتمع الدولي، ونعتقد أن على هذا المجتمع مسؤولية تجاه لبنان والمنطقة. الحريري لفت إلى أن الفرق بين هذا المؤتمر والمؤتمرات السابقة هو التركيز اليوم على مشاريع قابلة للتنفيذ والاستثمار.